مساء الخير. يا رب كلكم تكونوا كويسين. كتير قوي من الناس اللي بشوفهم في حياتي او من العلاقات اللي بشوفها في حياتي مش بيعرفوا يمشوا، مش بيعرفوا امتى ياخدوا قرار ان هم يمشوا. بيفضلوا يحاولوا يحاولوا يحاولوا، بيحاولوا كتير قوي، مع انهم هم بيحاولوا في اساسيات اصلا ما بتتغيرش. حاجات موجودة كده مولودين بيها الناس اللي قدامهم مش هتتغير مهما حاولوا، وبيفضلوا يقولوا معلش خلينا مستنيين وخلينا مكملين، ويمكن الظروف تتحسن ويمكن الظروف تتغير ويمكن حتى الشخص اللي قدامنا يتغير. على فكرة يا جماعة، محدش بيتغير، بيتغيروا في الأفلام والتمثيليات بس. بجد والله مجرد تمثيل، كل واحد واخد دور كده وهيخلصه وهيمشي يروح بيته يعيش حياته الطبيعية. إنما في الحقيقة أنا زي ما أنا وإنت زي ما أنت، ولو اتغيرت ممكن تتغير للأسوأ وممكن تتغير للأحسن، بس لما انت تعوز تتغير، مش لما اللي قدامك يعوز يغيرك أو يعمل محاولات كتيرة عشان يغيرك، برضو مش هتعرف تتغير. جماعة بجد انتوا لازم تمشوا. بقول لكم وبقول لنفسي الموضوع ده. على فكرة احنا بنعمل لنفسنا كده ندبات جوه روحنا بسبب الناس اللي احنا بنتعايش معاهم. طيب، في ناس هتقولي الناس اللي احنا بنتعايش معاهم دي ممكن تكون أمي، ممكن يكون أبويا، ممكن يكون أخويا، ناس ما بنعرفش نتخلى عنهم ونمشي، ما بنعرفش ناخد خطوة البعد عموما. تمام، دي ناس مفروضة عليك، مش هتقدر ان انت تتغير معاهم ومش هتقدر ان انت كمان تغيرهم، يعني مش هينفع. انما في ناس تانية انت ممكن تغيرهم. صاحب مش قادر تعيش مع طباعه، غيره. حبيب مش عارف تعيش معاه ومش قادر تكمل معاه بطريقته واسلوبه، مش لازم تكمل. حتى الاب والام والاخت والناس اللي حوالينا دول، احنا بنحاول ان احنا مش نتجنبهم، بنحاول ان احنا ندخل في نقاش معاهم، عشان ما ينفعش اصلا. ربنا قال لنا ان احنا ما ينفعش نزعلهم، ولا تقل لهم اف ولا تنهرهما. طب انا بابايا بيضربني، اخويا بيزعق لي، مامتي بتهني، مضطرة ان انتي تستحملي لحد ما توصلي لوقت معين وتقدري ان انتي تاخدي قرار بان انتي تشتغلي تتعاملي. ومش هقولك برضو في الوقت ده ان انتي تسيبيهم وتمشي، لأ، مش هينفع اصلا ان انتي تعملي حاجة زي كده، بس هتحاولي على قد ما تقدري ان انتي تتجنبي. انا مش بتكلم هنا على ابويا او امي او اخويا، انا بتكلم هنا على العلاقات التانية اللي احنا ممكن نقدر ننهيها. انا عارفة ان في ناس ممكن ت- تزعل ان انا بقول كده، بس دي حقيقة. انا 3/4 بجد الناس اللي حواليا في علاقات ما كانوش عايزين يدخلوها من البداية، ولما دخلوها ما بقوش عايزين ينهوها، مع انها ما بتعمل لهمش اي حاجة في الحياة غير انها بتأذيهم، وزي ما يكونوا مستمتعين بالأذى، بيجلدوا ذاتهم على حاجة هم ما يعرفوهاش، عارفين، خايفين من التغيير. انا طول ما انا موجودة في الكومفورت زون فانا في امان. ازاي في امان؟ يعني ايه في امان اصلا؟ هحكي لكم على موقف حصل وقصة غريبة اصلا. كان كل اللي حواليا متعاطف قوي مع صاحبة الشخصية اللي موجودة في القصة دي. انا الوحيدة اللي ما كنتش متعاطفة. مش حكاية ان انا واحدة قاسية او جحدة او ان انا ما بحسش، اطلاقا يا جماعة، لا. الحكاية حكاية ان في دروس قبل كده حصلت. كنت عند واحدة صاحبتي في يوم في وقت الفطار، فخلصنا الفطار وبعد كده كان في هدوم عندها عايزة تتنشر، فقالت لي تعالي ما نطلع ننشرها عما لحد ما مثلا المغرب قبل ما يأذن ونغرف ونبدأ ناكل. قلت لها تمام يلا بينا، ودخلنا احنا الاتنين على المطبخ، اخدنا الهدوم وطلعنا على البلكونة ننشر. بعد شوية وقت سمعنا واحدة بتزعق، جارتها بتزعق.
بعد شوية وقت سمعنا صوت جوزها بيعلى. بعد شوية وقت سمعنا الست بتصرخ، وسمعنا ضرب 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 كأن في حد بيطلع غله. والله العظيم أنا كنت سامعة ايديه وهي نازلة على جسمها، الترزيع. عارفين لما حد بيجي ينفض سجادة كده وبتسمعوا صوت التنفيض؟ انا كنت سامعة صوت الضرب وهي بتضرب. الناس طلعت في البلكونات تتفرج، وانا وصاحبتي عشان هي كانت البلكونة اللي جنبنا على طول قاعدين بننشر وبنحاول ان احنا نخلص بسرعة. بعد كده لما دخلنا وخلصنا واحنا بنحط الاكل بقول لها على فكرة، وطول الوقت ده يعني من وقت ما نشرنا لحد ما حطينا الفطار وبعد كده كسرنا صيامنا وصلينا وبدأنا نفطر، في الوقت ده كله الصريخ مستمر والتلطيش مستمر والضرب مستمر، والناس كلها واقفة في البلكونات بتبص كأن الموضوع عادي. بعد كده لما جيت سألت صاحبتي قلت لها هو عادي؟ هو ده طبيعي؟ قالت لي يا بنتي ده طبيعي جدا. عارفة اللي جنبنا ده متجوز 3 مرات. قلت لها يعني ايه متجوز 3 مرات؟ قالت لي يعني اللي بيضربها دي التالتة. قلت لها انت بتتكلمي بجد؟ قالت لي والله. عارفة يوم دخلته على مراته الأولى مسكها رنها علقة، الشارع كله اتفرج عليها، بس انا ما كنتش موجودة. ده سلفتي اللي حكت لي لما انا جيت، لان في الوقت ده انا كنت في الشهر العسل بتاعي. بس عايزة اقولك ان يوم دخلته مسك البت رزعها علقة لدرجة البت طلعت في البلكونة فستانها متقطع وشعرها منكوش، وعمالة تقول للناس يا جماعة ده شكله مريض، الحقوني، حاولوا تيجوا تنقذوني. وشدها وخدها دخلها الأوضة. البنت دي قعدت معايا تقريبا، بتقولي قعدت معايا 9 شهور. والبنت دي يا نهاد كنت بشوفها بتطلع اصلا في البلكونة تنشر، تقعد في البلكونة ما بتعملش حاجة، وكانت هادية جدا. وحتى لما اتكلمت معاها كذا مرة لقيتها بني ادمة مثقفة جدا. بتقولي فكنا على طول بنسمع صوت الخناق وعادي. المرة الأخيرة اللي سمعنا صوت الخناق دي لقيناها بتصرخ جامد، وطلعت البلكونة برضو تصرخ وماسكة بطنها لأنها كانت حامل. وفعلا الناس طلعوا، وكيس البيبي المية بتاعت الولادة نزلت وقعدت تصرخ في البلكونة. الناس طلعوا خدوها على المستشفى وولدت، وتقريبا ابنها مات او بنتها ماتت، النونو اللي كان في بطنها، البيبي اللي كان في بطنها نزل ومات. ومن وقتها هي خرجت من البيت، ما دخلتش البيت ده تاني، وعرفنا انها اتطلقت وخدت عفشها وخدت حياتها كلها وبعدت عن الولد ده. قعد 1 ولا 2 وبعد كده لقينا واحدة تانية كانوا مأجرين الشقة عندهم، كان عندهم بنت في سن الجواز، ف حط عينه عليها، اتجوز البنت دي. البنت دي كانت شوية قادرة، يعني شوية بتعرف تاخد حقها. فكانت لما كنا بنسمعه بيزعق فكنا بنسمعها هي كمان بتزعق وصوتها بيعلى. وبعد كده خلفت منه 3 عيال، وعرفت بعد كده ان هو بيخونها، وبس برضه مسكها ضربها. وكان عنده بقى، بتقولي كان عنده هواية وهو بيضربهم رهيبة جدا، ان هو يقفل الباب، يعني يقفل الباب فهي ما تعرفش تطلع لاخوه تشتكي ولا لامه تشتكي، فيقعد يرزع بقى فيهم لحد ما يكتفي. وبعد كده يفتح الباب بقى، اخواته تنزل، اهله ييجوا، اهلها تيجي، يدخلوا ايا كان. وفي الاخر برضو نتيجتها زي نتيجة الجوازة الاولى، خدت عفشها وخدت حاجتها وسابت له الدنيا ومشيت. وبعدين اتجوز التالتة دي. المشكلة ان التالتة دي كانت صاحبة قصة حب رهيبة، وهي دي اللي كان عايز يتجوزها. تقولي بقى احنا قلنا خلاص دي بقى قصة حب بقى وخلاص، واتجوزها في الاخر ومتجوزها بعيالها. لقينا بقى الموقف بتاع رمضان اللي انا بحكي لكم عليه، اللي هو رزع وضرب وتلطيش والكلام ده. بصراحة انا في اول ما سمعت البنت وهي بتتضرب كانت صعبانة عليا، مش هكدب عليكم. انما بعد القصة اللي اتحكيت لي على انه كان متجوز 3 و2 قبلها، وال2 حصل فيهم كذا، وال2 اتطلقوا بنفس الطريقة
ان هم اتضربوا واتهانوا وطلعوا من الشارع بهدوم البيت، والناس اللي مطلعينهم من البيت، وانتي راجعه تعملي كده. فلا خالص، على فكره انا مش هعمل كده. حتى لو بيحبك، في طباع، في ده بني ادم بيضرب هيفضل يضرب طول حياته، ده بني ادم بيشتم هيفضل يشتم طول حياته، ده بني ادم بيوجع بالكلام هيفضل يوجع بالكلام طول حياته، ده بني ادم بارد مش بيديكي الحاجه اللي انتي محتاجاها هيفضل بني ادم بارد طول حياته. مفيش حاجه بتتغير. الطباع بقى هتتغير للأسوأ، بيشتم فهيشتم اكتر وهيشتم بألفاظ اوقح، بيضرب هيضرب اكتر وهيتفنن في طرق العذاب اللي هيعملها. فبصراحة انا مش بأشفق على حد عايش في حياة ومش عارف يغيرها لمجرد ان هو خايف من بكرة. انت اصلا عارف انت بكرة فيه ايه؟ ساعات كتيرة بستغرب الناس اللي تقولك ايه، لا اصل ده ممكن يحصل كذا بعدين، لا اصل ممكن يحصل كذا بعدين. بعدين ايه؟ بعدين ايه؟ ما تعيش اللحظة بلحظتها واليوم بيومه، وعيش مع الناس اللي يخلوك احسن، مش الناس اللي يأذوا ويوجعوا ويهينوا ويبهدلوا ويمرمطوا. ما تجرب نفسك. جرب نفسك. ايه المشكلة؟ بتخافوا من التغيير ليه؟ في ناس تقولك لأ انا لازم اقعد واكمل عشان ولادي يتربوا بين اب وام سلام نفسيا، اب وام ويطلعوا سلام نفسيا. مين قالك ان هم يطلعوا سلام نفسيا؟ لما ابن صغير يشوف امه بتتضرب ولا بنت تشوف امها بتتضرب، هتبقى عارفة ان ده الغضب. الغضب بالنسبة لأي حد طبيعي ان هي لو عملت حاجة غلط هتتضرب، هتفضل خايفة طول الوقت، والضرب ده بالنسبة لها هيبقى حاجة عادية، هتبقى بني آدمة مهمشة وإنسانة ضعيفة وهشة جدا. انتوا بتربوا عقدة للعيال وهم صغيرين. طب ما تسيبوا وتحاولوا وتجربوا تاني. بصراحة الموضوع كان مستفزني جدا. مش عارفة ده ينفع يبقى بودكاست ولا ينفع يبقى ايه، ولا هو فيديو عادي بتكلم فيه معاكم وخلاص، معرفش. بس هي كل الحكاية ان انا ساعات بزعل قوي وبتضايق جدا من الناس اللي ممكن تضيع عمرها عشان بس بتبقى خايفة من التغيير. على فكرة انا ما بتكلمش على الست بس اللي بتفضل قاعدة في علاقة او عايشة في علاقة مع جوزها اللي بيبهدلها وبيمرمطها، لأ، انا بتكلم على واحد ممكن يفضل في شغل عشان خايف انه لما يسيب الشغل ده ما يلاقيش شغل تاني، بس هو حاسس ان هو خلاص ما بقاش قادر يدي في الشغل ده وان الشغل ده مش بيضيف له حاجة. على واحدة عايزة تسافر مكان معين بس خايفة من التجربة وانها جديدة عليها وانها غريبة. ان واحدة يبقى عندها فوبيا من الناس ومن الزحمة والاماكن، فتضطر انها تحبس نفسها في البيت وتمنع نفسها من كل حاجة حلوة في الحياة لمجرد انها عندها تروما من حاجة معينة. انا بشوف ناس كتيرة بيبتدوا حياتهم ببقى واقفة اسقف لهم وببقى مبسوطة بيهم بدرجة رهيبة. انتي ازاي قدرتي تغيري معاناتك والحتة اللي انتي فيها دي؟ على فكرة كل حاجة بتيجي بالسعي، كل حاجة بتيجي، وربنا بيقولك ليس للإنسان إلا ما سعى. هتسعى كل حاجة هتيجي، كل حاجة هتتأخر شوية، ممكن تجيلك بعد وقت كتير، بس في الآخر هتيجي. هو ربنا قالك كده، ليس للإنسان إلا ما سعى، واسعى يا عبد وانا اسعى معاك. فانتوا اسعوا ان انتوا تتخلصوا من الحاجات اللي بتبقى عبء عليكم. على فكرة البني آدم أصلا عموما بيبقى عبء على نفسه. البني آدم بيبقى جواه مليون شخصية بيقعدوا يكيدوا فيه ويقعدوا يقولوا له اعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا طب ننام، طب نخرج، طب ننزل، طب بلاش، طب مش عارف ايه. هيحارب نفسه وبميت نفس اللي جوه نفسه، ولا هيحارب الناس اللي حواليه اللي المفروض اصلا تساعده ان هو يبقى احسن ويبقى انقى ويبقى اوضح ويبقى اريح؟ جماعة بلاش توجعوا نفسكم، والحاجة اللي تلاقيها بتتعبكم سيبوها مهما كانت صعبة ومهما حاولتوا. مش معنى كده ان انا ما بقولكوش حاولت، ما تحاولوش، حاولوا المحاولة اللي تخليكوا تقولوا انا كده عملت اللي عليا وكده انا خلاص مش هعرف اعمل حاجة تاني، لان البني ادم اللي قدامي مش هيتغير، واي محاولة تاني يبقى انا كده بقلل من نفسي وبوجع نفسي وبشيل نفسي حمل هي مش قدها. احنا بجد مش هنموت ورا حد ومحدش هيموت ورانا،
وربنا كان واضح لما قال ان هو خلقنا عشان نعمر الارض، مش عشان نملى نفوس بعض ألم وقسوة وظلم، وكل واحد يبقى حاسس ان هو ما يسواش حاجة لمجرد ان اللي قدامه او الشخص اللي هو محتفظ بيه في حياته ومش عايز يتخلى عنه ما بيديلوش الا طاقة سلبية. وبدل ما يخليه يحب نفسه بيخليه يكره نفسه، وبدل ما يبقى اكبر داعم ليه، لأ، للأسف بيهد فيه. جماعة ما تجوش على نفسكم اكتر ما الدنيا جاية عليكم، وما تقسوش على نفسكم اكتر ما الدنيا قاسية، وما توجعوش نفسكم بناس هي مش فارقة اصلا لوجعكوا ده، وهي ما بتفكرش غير في نفسها. ابعدوا، ابعدوا وامشوا وسيبوا. وصدقوني ربنا اللي قادر، اللي جمعكوا قبل كده بناس كنتوا فاكرين انها ممكن تبقى سند، وشغل ممكن يبقى العوض، وحبيب ممكن يبقى البديل لحد يخليك تعيش حياتك، ممكن يجمعك بقى بحاجات تانية تبقى هي دي فعلا حياتك، وتبقى فيها حياتك وتبقى فيها راحتك. بس لازم الأول انت تقدر نفسك، وقدر نفسك هتتقدر، صدقني. انا اسفة لو كنت بتكلم بطريقة اجريسيف النهاردة او بتكلم بطريقة عصبية شوية، بس قدامي كذا نموذج في الحياة ما كنتش عايزاهم يبقوا موجودين، وما كنتش حابة اصلا ان هم يبقوا موجودين، ما كنتش حابة ان هم يقبلوا على نفسهم حاجات ربنا خلقهم ما يقبلوهاش. ربنا خلق البني آدم عزيز وكرمه، ربنا كرمك، فما تجيش انت تذل نفسك.